بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الميتا. في المحاضرات السابقة شرحنا الميتا، حكينا هي عبارة عن configuration خاصة بالصفحة. اليوم نتعرف عليها بشكل أكبر. أول ميتا عندنا إياها هي عبارة عن كار set، أو ممكن تحكي عنها كاركتر set. الفكرة منها بكل بساطة هي عبارة عن فورمات بدعم كل اللغات الموجودة في العالم والأحرف الخاصة بها، وعندنا هنا رمز مشهور اسمه UTF-8، وهذا الرمز بكل بساطة بدعم كل لغات العالم والأحرف الخاصة بداخلها. لو بدنا نعمل ملخص سريع لفكرة الشار سيت، انك انت بتفهم الصفحة اني بدعم انا اي لغة راح تكتبها بداخلها بالاضافة للاحرف الخاصة فيها. تعال نتعرف على كمان ميتا. وفي عندنا ميتا اسمها description. اول اشي راح ننتبه انه عنصر الميتا سيلف كلوزنج تاج. والشغله الثانيه في عندنا تو اتريبيوت مهمات، في عندنا النيم وفي عندنا كونتنت. النيم حكيت له هون بدنا نستخدم description. طب والكونتنت هي المحتوى، هون راح اكتب انا وصف للصفحه. حتقولي لسه مش فاهم فكرتها هاي. مثلا لو عملت سيرش على موقع امازون، مش بتلاقي تحت الموقع في عندك وصف للموقع؟ هون شو كاتب لنا؟ فري شوبينج اون مليون اوف ايتم. فبحكي لك هون وصف للصفحه. فكره الديسكربشن جدا مهمه. تعالوا نطبق مع بعض فكره التشار سيت والديسكربشن. انشأنا فولدر رقم 17 اسمه ميتا وبداخله اندكس. هون داخل الهيد الميتا بتنكتب داخل الهيد. اول اشي راح نسويه بدي اكتب عنصر ميتا. في الميتا حكينا فيها شغله اسمها كاركتر سيت او تشار سيت، وهون بدنا نكتب الرمز اللي هو UTF-8. هيك صارت صفحتنا بتقبل كل اللغات والاحرف الخاصه فيها. كان في عندنا ميتا متعلقه في الديسكربشن. هي ديسكربشن في اختصار سريع لها ميتا مثل راسيتين ديسكربشن. هون حط لي النيم ديسكربشن، وهسه بدنا نحط الكونتنت. هي ضفت الكونتنت بشكل سريع، حكيت له فري شوبينج اون مليون اوف ايتم نفس اللي كانت بالصوره. لو انتبهنا هون لما سويت كنترول اس يعني سيفت، خلاني كل خاصيه على سطر عشان اقدر اقراها بشكل سهل وبسيط. وفي هسه عندنا كمان ميتا اسمها اوثر. الميتا الاوثر بكل بساطه لو انت عندك موقع في ارتكل في مقالات وبدك تكتب الاشخاص اللي بيكتبوا هاي المقالات، ساعتها حنستخدم الميتا اللي اسمها اوثر. بعدين راح يكون في عندنا كونتنت ونعطي فيها اسم المؤلف. في نقطة جدا مهمة، انه الاوثر هذا مش حيطلق عملية البحث. كيف يعني؟ يعني مش راح تلاقي محمد السيد راح يكون تحت الديسكربشن. طب شو الفايدة من الاوثر؟ طب مثلا انا بدي ادور على محمد السيد بكتب مقالات. شريط البحث لما اكتب محمد السيد محركات البحث راح تدور في الاوثر وراح تعرف انك انت قصدك على المؤلف محمد السيد. هي بتساعد في عملية البحث لكن ما بتظهر كنتيجة. معنى كلامي إنها ما بتشبه الديسكريبشن. مش كانت الديسكريبشن تظهر تحت الاسم الموقع، أما الأوثر لا، فقط بتساعد في عمليات البحث. راح أجي هنا وأكتب ميتا، بعدين عندنا هنا نيم أوثر كونتنت، بعدين راح نكتب هنا محمد السيد، المؤلف اسمه محمد السيد. وآخر ميتا راح نتعلمها وهي أهم ميتا، هي عبارة عن فيو بورد من اسمها، وهي مختصة في عرض الشاشة. شو بتحكي لك؟ النيم فيو بورد، الكونتنت width يساوي device width. ايش معنى هذا السطر؟ معنى هذا السطر راح تخلي عرض الشاشة متناسب مع عرض الجهاز اللي انت شغال هسه عليه. يعني بشكل آخر ممكن نحكي عنها responsive UI. طبعا هذا الموضوع بشكل كبير راح نحكي عنه في القسم الثالث من دورتنا. دورتنا بتنقسم عدة أقسام: HTML، متوقع أنت هسه بداخل دورة ال HTML. بعد هيك راح يكون في عندنا بلاي ليست ثانية اسمها CSS بتحكي عن الستايلات. بعد هيك راح نطبق ال HTML وال CSS في مشروع ضخم كبير، لكن في المشروع هذا راح نحكي عن مفاهيم كثيرة من ضمنها الريسبونسيف UI. فكرة الريسبونسيف UI إذا عرضت تصميمي على شاشة كبيرة فلازم تصميمي يكون متناسب مع الشاشة الكبيرة. زي مثلا خلينا نحكي لابتوب، زي مثلا خلينا نحكي تي في.
لو عرفت مثلا تصميمي على شاشة صغيرة زي مثلا الموبايل أو التابلت، فلازم يكون التصميم متناسق مع حجم الشاشة. هسه احنا في عندنا الخاصية اللي اسمها فيو بورد بتساعدنا في تنفيذ هاي الفكرة بشكل مبسط. بتقول لك أنا بعطيك عرض الشاشة على حسب الديفايس اللي شغال عليه التصميم. وهون في نقطة ثانية مهمة، عمل أول شيء كوما، بعدين حكى initial scale يساوي 1. والهدف منها بكل بساطة هي الزوم. كيف يعني؟ على حسب الجهاز اللي انت شغال عليه بيعمل لك زوم مناسب مع عرض الشاشة. فالفكرة هاي حتوضح بشكل أكبر في الجزء الثالث من دورتنا، لكن هسه اعرف إن هي بتساعدك في موضوع الريسبونسيف يو اي. أول إشي راح أكتب هون ميتا، وفي اختصار سريع هيو فيو بورد. حكالي هون نيم فيو بورد كونتنت الويدث يساوي ديفايس ويدث كوما initial scale يساوي 1. وهيك بنكون خلصنا محاضرة اليوم. أتمنى تكون الفكرة كانت واضحة وسهلة، وبنشوفكم إن شاء الله في محاضرة قادمة، ويعطيكم العافية.